الحين بطلع المترو واجواء الماني مره حلوه. Und der nächste bitte. Gib mir mal ein Ticket, please. Was für eine Karte möchten Sie kaufen? Was könnte noch gern hier nochmal gucken? 24-Stunden-Karte, 7-Tage-Karte oder eine Monatskarte? Karte. Ich habe noch so viele Passagiere, die ein Ticket kaufen möchten. Wieder Kasa. أقول لك أصل كلمة تسيب انتاكا كارتي أغريقي. إيش؟ هذا مرجعها مو بغريقية. لا أصلها أغريقي. أقول انتبه لا تغرق انت وياها. سيب انتاكا تاكي مو بغريقية. مو مهم أصل الكلمة، المهم كيف تقال. أصلاً اللغة حاجز. سيب انتاكا كارتي أغريقي. فلسفوها؟ مع سامسونج جالاكسي زي فولد 4 استخدم عدسة جوجل واعرف معنى أي كلمة بأي لغة. يا عيال خليت تذكرة، وش اللي ديش؟ طلعت ألمانية. مع سامسونج جالاكسي وجوجل تلاقي الفزع الصح.